أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا رسول الله. أما بعد، يقول الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ويقول النبي صلى الله عليه وسلم: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: ومن يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. وفي الختام أوصيكم أن نعمل بما أمر. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أنا الدكتور وليد محمود محمد أبو جزر أبو سلام، عمري 3 سنوات.